اهلا البنات، السلام عليكم ومرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة يا رب العالمين. نبدا الفيديو تاعي بسم الله وبالصلاه والسلام على رسول الله، ونرحب مشتركات اللي انضموا معايا القناة، نقول لكم مرحبا بكم خواتاتي. حبيبتي انا هنايا غادي ندير المقارون. هاد المقارون مرقه يعجبني خير من هذاك اللي يجي ب la sauce وكاع، هذا نبغيه بزاف انايا. نبدلو ثاني بالجمعة، ماشي غير طعام ولا بركوكس ولا واحد يبدل. كيما هنا انايا درت في الكيكوطه تاعي درت شوية تاع الزيت ودرت زوج طراف صغار تاع اللحم. شوفوا تبغوا ديروا الدجاج، تبغوا ديروا غير دوك جنوحه ورقابي، ما يجي شباب شغل شايله، خلوهم يتقلوا مليح. كي شغل كي تخلي هذاك الدجاج تاعك ولا اللحم ولا تنقصي لها الغاز وتخليه يتقلى، يعطيكم بنه شابه في المرقه تاع المقارون تاعكم. هنا انا خليته يتقلى هكا واحد 20 دقيقة وانا منقصت له الغاز. حركته من ومن، قلبته من ومن. ومن بعد كي تخلاه داك الطياب، هنايا شادرت جبت انا حبه بصل ما تكونش كبيرة بزاف، متوسطه. رابوها ما تقطعوهاش كيما هكا في مرقه تاع جلبان ولا تاع مقارون، ولا ما تقطعوش البصله تاعكم، رابوها تعطيها ذوق شباب، و même المرقه تاعها تجي ثقيلة على اللي تقطعوها هكا طراف طراف. ودرت معاها زوج سنات تاع الثوم يكونوا كبار. فاني خليت هذاك البصل تاعي مع الثوم يدو هذيك بنه تاع اللحم وكاع، خليتهم يتقلاو ثاني يا ربي واحد 5 دقائق. كي دبان لي هذاك البصل تاعي، جيت هنايا درت معاه حبه تاع زروديه، كنت مقطعتها دواور هكا، دويرات دويرات. شوفوا تبغوا ديروا زروديه، كاين اللي ما يبغيش ياكل زروديه، كاين اللي بغى يدير غير حبه هكا تطلق لها البنه ايا ويقلعها. بالنسبة هنا للتوابل، انا درت الملح، فلفله حمراء، كثرت فلفله حمراء باش تجيني مرقه تاعها حمراء. درت سكنجبير، زعفران، الحرور، شوية تاع القرفه، قرفه تعطيه ذوق شباب في المرقه تاع المقارون، والملح حاجة باينة. نخليهم يتقلوا ثاني واحد شوية، وندير معاها طوماطيس تاع القوطي اللي هي طماطم مصبره. ندير ثاني قد زوج مغارف صغار، انا عبرت بالمغرفه الصغيرة هذيك تاع القهوة، درت زوج مغارف تاع طوماطيس وخليتها تتقلى غير يا ربي واحد شوية، باش تقلع هذيك l'acidité تاع طوماطيس. ودرت هنايا شوية تاع الحمص. هيا ومن بعد كنا نمرق بالماء، الماء شايله اللي يكون حامي من قبل، اللي تكونوا محميين الماء باش اللحم يكمل طيابه بالخف في 20 دقيقة ولا المرقه تاعكم تكون واجدة. والبطاطا هنايا اللي يبغي يدير البطاطا صح، اللي ما يبغي ما يديرهاش ما يديرهاش. كيما انا درت الحبة تاع بطاطا نقيتها وقطعتها هكا مربعات هكا صغار وفرختها على المرقه تاعي. كما انا هنايا مرقت، غطيت هذاك اللحم كاع، شغل ما خليتش اللحم يبان، غطيته كاع فوق اللحم هكا، ماشي كيما الدجاج ديروا غير شوية تاع مرقه خاطر علاه بالخف يطيب، بصح اللحم لا يدي شوية في الطياب يفوت الدجاج. نغطيها تاني، نقفل عليها الكيكوطه يا ربي نص ساعة ولا ايا واللحم يطيب. خواتاتي ما تنساونيش بال j'aime والاشتراك وتفعيل الجرس هكا باش لكم كل جديد، وتخلوا لي رايكم في التعليقات، احبكم في الله. خواتاتي شوفوا هنايا بعد ما طابت لي المرقه تاعي، قلعت اللحم هذاك، صفيته من المرقه وخليته على جهة. وقلعت تاني شوية تاع مرقه تاني هكا، درتها في طاوه ولا في زلافه ولا هكا باش لا نشف لكم المقارن ولا تصيبوا شوية مرقه قالعينها، خاطر علاه هو يشرب صري له كيما بركوكس. كي شغل كي تخلوه في الكيكوطه وما تاكلوش تمتم تفطروه ولا تعشاوه في ديك نص ساعة تمتم اللي طيب فيها، غادي يشرب لكم كاع المرقه. صافي علاه ديروا حسابكم، قلعوا شوية هكا في كاسرونه ولا باش لا نشف لكم تصيبوا هذيك المرقه. شوفوا هنا خواتاتي بعد ما قلعت هذاك اللحم وكاع وخليت المرقه كي تبدا تغلي، عبرت غرفيه تاع مقارون. شوفوا مقارون النوعية اللي تبغوها، كاين هذيك تاع بابيون، كاين تاع روصولات، كيما بغيتو خواتاتي. انا نبغي هذا، نبغي نخدم به. شوفوا هنايا بعد ما طاب لي مقارون يجي شباب، شهيتكم في الجنة. نبدلو شوية على طعام وبركوكس هكا بالجمعة، الواحد يبدل. خواتاتي كان هذا هو المقارون على الطريقة تاعي، ان شاء الله يكون عجبكم. كما قلت لكم تنساونيش بال j'aime حبيباتي، وتخلوا لي رايكم في التعليقات. استودعكم الرحمن الذي لا تضيع ودائعه، والى الملتقى ان شاء الله. مع السلامة حبيباتي، وجمعه مباركة.